تساعد بعض السلوكيات في تقليل نوبات انقطاع النفس مثل فقدان الوزن والنوم على الجانب بدلا من الظهر. أما العلاج الأساسي فهو جهاز ضغط مجرى الهواء الإيجابي المستمر السيباب، والذي يثبت بقناع على الفم أو الأنف خلال النوم، حيث يقوم بضخ الهواء لإبقاء مجرى التنفس مفتوحة. يعتبر هذا الجهاز الأكثر فاعلية في العلاج، ولكن التحدي الأكبر هو شعور بعض المرضى بعدم الراحة أو صعوبة الالتزام باستخدامه بنظام منتظم. الخيار العلاجي الآخر يتمثل في استخدام قوالب الأسنان التي ترتدى أثناء النوم، حيث تعمل على تقديم الفك السفلي وإبعاد اللسان، مما يساعد في زيادة مساحة مجرى التنفس العلوي. يصمم هذه القوالب بشكل مخصص من قبل أطباء الأسنان لضمان تقديم الفك بدرجة كافية مع الحفاظ على صحة الأسنان ومفصل الفك دون التسبب في أي ضرر. تعتمد الخيارات الجراحية على تحديد منطقة التضيق في مجرى التنفس، وتشمل بعض الحلول الجراحية ما يلي: إذا كانت المشكلة في الأنف، يمكن تصحيح انحراف الحاجز الأنفي أو تصغير القرنيات الأنفية أو توسيع صمام الأنف لتحسين تدفق الهواء. وأيضا قد يكون أحد أهداف جراحة الأنف تحسين تقبل المريض واستخدامه لجهاز ضخ الهواء الموجب سباب، مما يساهم في تحسين جودة حياته وتقليل الإجهاد الناتج عن انقطاع التنفس أثناء النوم. إذا كان الانسداد ناتجًا عن ترهل سقف الحلق، فقد يكون الحل في إجراء استئصال اللوزتين وتوسيع منطقة سقف الحلق من خلال الخياطة الجراحية. في بعض الحالات يمكن تصغير حجم اللسان أو إزالة الأنسجة في منطقة قاع اللسان، مما يساعد في توسيع مجرى التنفس. هناك خيار آخر يتمثل في زراعة جهاز لتحفيز عصب اللسان، حيث يعمل هذا الجهاز على تحفيز انقباض اللسان أثناء التنفس خلال النوم، مما يساعد في إبقاء مجرى الهواء مفتوحاً. في بعض الحالات المتقدمة يلجأ إلى عملية تقديم الفكين، حيث يتم تعديل موضع الفك العلوي والسفلي لتوسيع مجرى التنفس.